السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. كيف ما كتشوفوا اليوم قررت نعاود لكم فيديو على الكمخه لانه نال الاعجاب ديالكم وكانوا التساؤلات كثيرة، وكنشكر كاع الناس اللي خلاو التعاليق والناس اللي عجبهم الفيديو. مرحبا بكم، ما تنساوش الاشتراك وترك تعليق زوين، وغادي نبداو على بركة الله. في هذا الفيديو غيكون شامل على بركة الله. غادي نبداو مع الفيديو الاول. كيف ما كتشوفوا هاد الثوب تبارك الله الكمخه خرجوا فيها اشكال وديزاينات واعرين بزاف، وكنتمنى الكل يقدر يوصل ليها وياخذها لانه الصراحة ولاو فيها اثمنه مناسبة للجميع. كيف ما كتشوفوا هاد الثوب هاد السيد كيبيعوه على 170 درهم، كيكون وافي، كتكون فيه 3 متر على متر ونص. كيف ما كتشوفوا هاد الزواقه كل واحد شنو كيسميها، كاين اللي كيسميها البرق، كاين اللي كيسميها الخريطة. كاينه النوع ال mat اللي كتكون عادية ما كتلمعش، وكاينه ال mat، كاينه النوع الثاني اللي كتكون فيه الخريطة بالزقل، يعني كتكون كتلمع. كيف ما كتشوفوا في الخياطة ديالها كتجي هماويه وزوينه. هذاك هو الرقم ديال السيد، وعنده صفحة في الانستغرام، تواصلوا معاه وكيدير التوصيل لجميع المدن ديال المغرب. نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو وندوزوا للثوب الثاني. هذا ال design ثاني ديال الكمخه حتى هو ما شاء الله لقات اقبال زوين وبدعوا فيها تبارك الله. هذا ال design سميتو الكمخه السلسلة، يعني كتكون ما كتشوفوا الارضية مطراسيه فيها السلسلة. كيف ما كتشوفوا الديزاينات في الجناب. حتى هاد السيدة كتبيعو ب 180 درهم للتفصيله والتوصيل لجميع مدن المغرب. هذا ال design الثاني كيف ما كتشوفوا فيها بزاف الانواع وبزاف الاشكال، وغادي تشوفوا معايا في الفيديو كلهم اليوم ما شاء الله. حاولت نجمع لكم بزاف الانواع باش تعرفوا راه الكمخه فيها بزاف ديال الديزاينات. شي بنات خلاو لي تعليق ان شريتها وما كتلمعش، واش غشوني واش تقولبت، لكن لا، الكمخه فيها بزاف ديال الديزاينات وبزاف ديال الزواقات. وفي هذا الفيديو ان شاء الله الا كملتو حتى الاخر غادي تخرجوا فاهمين النوع ديال الكمخه، وفين ما شتي داك الثوب غتعرفي راه كمخه. بالنسبة لهذا ال design كيلمع، عنده من الظهر ومن الوجه. كاين شي وحدين كيسميوه الكمخه الكشخه. علاش سماوها الكشخه؟ حيت كتكون فيها ديك اللمعة كتكون زايدة، ويمكن لك تخيطيها على جوج وجوه، التحتاني والفوقاني اللي عجبك. فيها ما شاء الله الالوان زوينة. هاد السيدة كتبيعها 180 درهم، كدير توصيل لجميع مدن المغرب. غنخلي لكم الرقم ديالها حتى هي في الفيديو، غيطلع لكم دابا في المونتاج ان شاء الله. غادي نتمنى تعجبكم وتمنى تواصلوا معها، الا عجبتكم شي حاجة تواصلوا معها، وراه عندها حتى صفحة في انستغرام. بالنسبة لهذا ال design الثاني، design اخر، زواقه اخرى. هذا الفيديو كله غير على الكمخه، ما يسحبش لكم الفيديوهات كيتبدلوا شي توب اخر، الفيديو كله خاص بالكمخه. هذه زواقه اخرى في توب ديال الكمخه. هاد السيدة كتبيعها deux pièces، يعني 250 درهم توصيل، كتقول جميع المدن المغرب بالمجان. هذاك الرقم ديالها هو والفيديو اللي كان قبل منه، راه كل فيديو البنات غيكون عليه الرقم اللي خاص به. بالنسبة لهاد الاثواب ديال هاد السيدة ها الارقام ديالها، والثوب ديال السيد الاول اللي داير ليه 170 حتى هو راه عليه الرقم ديالو، باش ما تخربقوش المحلات، حيت كل محل بوحدو. هاد الانواع ديال الكمخه هذه الزواقه اللي عندها فيهم ما شاء الله. كيف ما كتشوفوا زواقه كتختلف على زواقه، توب كيختلف على توب. هو راه qualité وحده زوينة، لكن كاين اللي كتكون فيه اللمعة، كاين اللي كيكون mat، كاين اللي كيكون في داخل فيه الذهبي، كاين اللي كيكون عنده جوج وجوه، كاين اللي كتكون الارضية في شكل والزواقه في شكل، كتقدري تدخلي ليها القميص في شكل. كيف ما كتشوفوا على اليسر التوب في الاصل ديالو كيبان في الشيبي، لكن فيه الزواق في البيج، داكشي داروا ليه الارضية في البيج. فهي فيها بزاف ديال الزواقات البنات، ونتمنى يعجبكم فيديو. كيديروا ليها deux pièces، كيديروا ليها la soie من التحت، وكاين اللي كيدير ليها الكريب، كل واحد شنو كيدير. هذه الزواقه ديال السلسلة حتى هي اللي كنت وريتكم في الاول. هاد السيد حتى هو كيبيعها على 140 درهم وكيدير التوصيل للمغرب كامل، وغادي نخلي لكم الرقم ديالو غيطلع لكم في الفيديو. هادوك الانواع ديال الاثواب كلهم كيبيع 140 البنات للتفصيله، ماشي ل deux pièces. deux pièces ب 250 درهم، وكاين ديال 350. فرقوا ما بين تفصيله وما بين جوج. ملي كتكون كنقول لكم تفصيله راه كنعني لك غير الثوب ديال الكمخه بوحدو، ملي كنقول deux pièces راه كنعني لك التبطين اللي كيكون لتحت والجلابه اللي كتكون الفوق. بحال الناس اللي كيبغيو قميص وجلابه كيجي زوين، ولا كيبغي قفطان وقفطان deux pièces تحت منه حتى هو كيجي زوين. ان شاء الله نتمنى تكملوا الفيديو حتى الاخر، وغادي تشوفوا الديزاينات اللي غنجبد لكم جداد. وحاولت نجيب لكم الديزاينات اللي تاخذوا فيهم افكار، حتى الا بغيتو تخيطوا تسكرينيو الشاشة وتوريوه الخياط ان شاء الله يدير لكم بحالها، علاش لا. الكمخه خارجه فيها بزاف الانواع. هاد الزواقه حتى هي كيقولوا لها قشور الحوت، هاد الزواقه كيسميوها قشور الحوت. كان السيد داير لها 180 ولا كيدير لها 140 درهم، فيها 2 متر و40 على متر و50. كيدير التوصيل لجميع مدن المغرب. الرقم ديالو غيطلع لكم في الفيديو. ما شاء الله هاد الاثواب ديال الكمخه كيختلفوا على حساب كل محل، كاين اللي كيدير 3، كاين اللي كيدير 2.5، لكن اللي كيكون داير 2 راه كنقول لكم 2، اللي كيكون قايل في الفيديو ديالو 3 راه كنقول لكم 3. ما شاء الله الا بغيتو تخدموها حتى بالشبيكه عطاكم ديزاينات بحال هكا، حتى هي كتجي زوينة. تقدري تخدمي التحتاني بالشبكه والفوقاني كمخه، وتقدري تخدمي غير الفيكول والكمايم بالشبكه والتحت وكلها كمخه. ففيها بزاف الابداعات. نتمنى غير تاخذوا ال screen وديك الساعة طبقوا الموديلات اللي عجبوكم. هاد السيدة هي اللي حطيت لكم الرقم ديال الاول. دابا كاينه غنجيب لكم بزاف ديال الديزاينات. كيف ما كتشوفوا هي كتقلب لكم الثوب، راه من التحت كتكون mat، من الفوق كتكون تلمع، وكاين النوع اللي كتكون كتلمع من الفوق ومن التحت. بحال كاين اللي كيبغي يخدمها mat ما تبغيش فيها اللمعة كيخدمها على الوجه الثاني، كاين اللي كيبغي فيها اللمعة كيخدمها على الوجه الثاني. هذه كيقولوا لها كمخه الكشخه، كل واحد شنو كيسميها، كل واحد شنو طلق عليها، حيت الناس تخربقوا لهم الاسامي، كلشي ولا كمخه كمخه كمخه، ففرقوا ليها الخياطين والناس اللي بدعوها طلقوا عليها الاسماء. هذه سموها كمخه الكشخه، يعني فيها اللمعة. وكاينه الكمخه اللي كتكون لون واحد، كاين الفوق كيظهر يعني ما كتلمعش mat كلها، وكاينه الكمخه اللي كتلمع كتكون حرارية طايحة كتلمع. فهاد الزواقات كيف ما كتشوفوا مختلفين ما شاء الله، فيها الالوان. بالنسبة للعرض ديالها كتقول فيها 3 متر على متر ونصف، وكدير توصيل جميع مدن المغرب، و 350 درهم الثمن ديالها deux pièces، يعني الفوقاني والتحتاني. دايرة لكم التحتاني la soie، الفوقاني كمخه يعني ماركة مزيانه، عندها جوج وجوه، تقدري تخدمي على جوج وجوه. ما شاء الله عندها الالوان بزاف. فالسيده كتقول ان اللي بغاها يتواصل معاها في الخاص في الواتساب، ماشي اتصال غير رسائل، راه كترد على الميساجات كلهم. وبالنسبة للالوان، هاد الالوان اللي فيها كلهم ما شاء الله كتشوفوا كتسرحهم لكم. فالكمخه ماشي بالشرط ديرها deux pièces، ماشي بالشرط زعما كان ضروري بحال اللي ما عندوش بالشرط ياخذ التحتاني، يمكن لك تخدم غير الفوقاني. راه تخدمات الفوقاني بوحدها بزواق المعلم، بالراندا، بالعقيق، بالطرز، باش ما بغيتي. هاد الثوب كتجي فيه اي خدمة بغيتيها تجي فيه، بالمسوس باش ما بغيتي، اللي بغيتي ديري فيه الطرز، خدمة المعلم، الراندا خفيفة، البرشمان خفيف، عين عقده خفيفة، الثوب يعني كيبان هماوي ملي كيتلبس كيبان زوين. هادو هما الالوان ما شاء الله اللي فيها كلهم زوينين، كلهم كيبريو. التحتاني عنده وجه والفوقاني عنده وجه، الوجه اللي بغيتي تخدمي عليه. هذا هو الرقم ديال السيدة وهذاك الاسم ديال الانستغرام ديالها، فدخلوا عندها وديروا طليله. علاش لا، عندها بزاف ديال الماركات هي والسيد الاول. فانا كنحاول نجيب لكم اشخاص اللي كيديروا التوصيل، حيت بزاف سولوني على التوصيل. الناس اللي كيكونوا في مدينة بعيدة ما يقدروش يسافروا مثلا لكازا ولا شي حاجة، كيقدر يتقدى غير من الصفحة. ودابا كاين ما شاء الله ولا كلشي اونلاين، واخا كاع فين ما كنتي طلب من الصفحة يوصلك. نتمنى نكون فتكم، ونتمنى نكون كنعطيكم اقتراحات زوينة، وكنحاول ديما نجيب لكم الجديد ونجيب لكم الديزاينات اللي دارجه وكيفاش كيتخدموا. ما كنبغيش نجيب شي فيديو هكا خاوي، كنبغي حتى الا جبت شي فيديو نجيبو بعدا كان عامر بمعلومات ويكونوا فيه التوصيل، كيف ما اكدوا لي الناس بزاف كيبقى يسولوني على التوصيل وكيسولوا على الاثمنه. فانا حاولت نجيب لكم الاثمنه وخليت لكم الارقام ديال السيدة وديال السيد اللي حطيت في الفيديو. بجوجهم كيديروا التوصيل لجميع المدن المغرب. كاين بعد ما خطره كيكون promotion بالمجان التوصيل، وبعض الخطرات على حساب الثوب ثاني الا كان مساويش فالتوصيل كيكون على صاحب الناس اللي شراوه. بحال دابا كاين خديتي تفصيله ب 170 درهم، طبيعة الحال التوصيل راه غيكون عليك. اما الا خديتي مثلا deux pièces كمخه deux pièces داكشي كيكون التوصيل على صاحب المحل ملي كيكون العرض. بالنسبة للسيدة دايرة التوصيل بالمجان، الثوب كيف ما قلت لكم كمخه، التحتاني la soie، الثمن ديالو 350 درهم. الارقام هما هادوك اللي كتشوفوا في الفيديو. دابا كاينه غادي نبقاو مع الالوان اللي كدير ما شاء الله، فيها لوينات زوينين، وحتى ال dégradé اللي دايرة السيدة، يعني التنسيق ديال الالوان اللي دارت ليها التحتاني حتى هو زوين. فما شاء الله على الصانع المغربي، يعني راه غير لا ديتي غير تصويره لاي خياط راه غتقولي بغيت هاد الموديل راه غيديروا لك. خاص غير الذوق يكون اختيار مناسب، والثوب اللي غتاخدي تكوني خديتيه يعني ماشي qualité طايحة وماشي شي حاجة تاني غالية. كيف ما كنقول لكم. كلشي يلبس، اللي عنده واللي ما عندوش. اللي عنده راه غيمشي على داكشي اللي بغى، يعني راه هو وجهده، واللي ما عندوش راه غيمشي على قده. كيف ما قلت لكم راه كاين في الفيديو الاول اللي شفتوه، باقي غتشوفوا معايا الا كملتو حتى الاخر. كاينين موديلات رخاص 170 درهم، 140 درهم، 180 درهم، تفصيله واعرة تديها تضربيها غير بعين وعقده، ضربيها غير بقيطان، ضربيها غير بالرانده خفيفة، سنسله، ديري غير العقيق، غطلع جلابه هماويه، خدي لها الشال في لونها ولا في لون الخدمة اللي درتي. ها انت ما شاء الله لابسه نفس الموديل اللي خارج وحيدتي شهوتك منه. فانا اللي كنبغي في هاد الفيديوهات ديالي ان شاء الله كنبغي نحاول نجيب لكم داكشي اللي يقدر كلشي ياخذ منه. فبالنسبه للالوان ديال الكمخه كيبقى على حسب ال design، على حسب الزواقه. كاين شي زواقات كتكون فيهم الالوان، كاين شي زواقات ما كيكونش فيها الالوان، كيكون فيها غير الالوان الترابيه كيف ما غتشوفوا معايا في هذا الفيديو. كاين شي زواقات ما شاء الله فيهم شي الوان كيهبلوا كيحمقوا وكيجي معاهم كاع ال dégradé. وكاين شي زواقات في هذه الكمخه كيكون فيها اللون محدود، كيكون غير ترابي ولا غير mat، يعني داك اللون اللي كيكون خفيف ماشي الالوان الدارجة. وكيكون شي زواقات فيهم ما شاء الله جميع الالوان على حساب الرشمه ديال الثوب. كيف ما قلت لكم كاين شي رشمه كيكونوا فيها 12 لون، 14 لون، كاين شي رشمه كيكون فيها غير 3 الالوان، 4 الالوان، 6، 8 على حساب. فهذه ما شاء الله الزواقه، شوفوا الالوان اللي فيها ما شاء الله زوينين وباردين، كتحس بهم مايلين للتراب، يعني ديك الالوان اللي خفيفة. هاد الزواقه الثانية كيف ما كتشوفوا ما شاء الله مخدومة، هاد ال style ديالها كيفاش جات. وبالنسبة لهاد الزواقه الاولى كيف ما شفتوا معنا الخريطة كيف ما شفتوا مخدومة بالرانده، والثانية مخدومة ديال الحنش مخدومة بالرانده حتى هي، والثالثة كيقولوا ليها العنبره، هذاك ال design الثالث هو كيقولوا ليه العنبره. فكل اسم وطالقين عليه الاسم ديالو. فما شاء الله جات زوينة في الخدمة، وداروا لها الزواق المعلم من الجناب، والسلسله نازله خفيفة حتى هي جات زوينة. بالنسبة لهاد الثوب اللي شفتوه معايا في الاول ديال السلسلة حتى هو جا زوين. هادو الديزاينات ديال الانواع ديال الكمخه. دابا غادي نبدا معكم في الاشكال. ما شاء الله نوع كينسيك في نوع، توب كينسيك في توب كيف ما كتشوفوا معايا ما شاء الله. اللي مخدوم زواق المعلم، اللي مخدوم بالرانده، اللي مخدوم خفيف غير عين وعقده. كاينين الديزاينات زوينين ما شاء الله تبارك الله، الصانع المغربي كيعرف كيفاش يبدع. فبالنسبه للارضيه كتبقى على حسب المراة، بغات تدخل اللون ديال الجلابه، بغات ديري شي لون قريب ال dégradé ديالو حتى هو يمشي. بحال دابا كان هاد ال rose يديروا معاه البيج حتى هو غيمشي معاه، هاد ال grenat حتى هو يمشي معاه البيج، يمشي مع الكحل. يعني تقدري تدخلي شي لون مثلا انت باغاه كيمشي مع داك اللون يجي، ماشي بالشرط ديري معاها لونها يجي لتحت. نتمنى تكونوا فهمتوا عليا. ما شاء الله كيف ما كتشوفوا هاد الخدمة متنوعة وخدمه كتنسيكم في خدمة. حاولت نجمع لكم الاثواب ديال الكمخه، هاد الاثواب كلهم ديزاينات ديال الكمخه، كل زواقه عندها اسم. فما شاء الله الكمخه فيها بزاف ديال الزواقات، وكيف ما قلت لكم كاينه شي زواقه كيسميوها كشخه، هي راه نفس الثوب ديال الكمخه غير هو كيسميوه الكشخه حيت كتكون فيه اللمعة زايدة وعنده جوج وجوه كيلمعوا بجوجهم، داكشي كيسميوه كشخه. وكاينه الكمخه اللي كيكون وجه mat وجه كيلمع، وكاينه كمخه اللي كتكون كتلمع وما عندهاش الوجه الثاني، كيكون عندها وجه واحد، وكاين اللي كتكون لون واحد من القدام mat وما عندهاش الظهر كيلمع. فالكمخه فيها بزاف وما شاء الله كلها كتجي هماويه وكتجي زوينة. كيف ما كتشوفوا الديزاينات مخدوم بالرانده، اللي مخدوم بجلابه وقفطان مفتوح، اللي مخدوم بخزواق المعلم. ما شاء الله خرجوا فيها ديزاينات رائعة بزاف. هذه ما شاء الله بالرباطي الرقيق حتى هي زوينة. هادو الديزاينات ديال الاثواب. وهذاك الرقم ديال السيد كيبيع كل تفصيله على 180 درهم، 170 درهم، 190 درهم، وكيدير التوصيل جميع مدن المغرب. هذاك الرقم ديالو، عنده صفحة في انستغرام وكيدير التوصيل، والاثمنه مناسبة بزاف. هذه ماشي دعاية، غير الصراحة ملي كطلبوني على الاثمنه وكطلبوني على ارقام ديال المحلات، حاولت نجيب لكم محلات اللي كدير اثمنه في المعقول ديال ولاد الشعب كيف ما كنقولوا حنا، وكلشي يقدر يشري من عندهم. نتمنى يكون عجبكم فيديو، حاولت نجمع لكم جميع الزواقات ديال الكمخه واخا فيها بزاف. الفيديو ما بغيتوش يجي لكم طويل، حاولت نخلي لكم اثمنه. كتبدا الاثمنه من 170 درهم، 190 درهم التفصيله ديال الكمخه بلا deux pièces. اما الا كانت deux pièces كتبدا 250 حتى ل 350، وكاين اللي كيدير توصيل بالمجان. خليت لكم الرقم ديال السيدة والرقم ديال السيد. الا وصلتوا حتى الاخر ديال الفيديو، ما تنساوش ديروا اشتراك وتعليق و partage الفيديو باش ان شاء الله تشجعوني ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، ونجيب لكم احدث الموديلات ومع الارقام ديال الاشخاص اللي كيبيعوا باثمنه مناسبه. مرحبا بكم ومع السلامه.